جاري ونعرفه من زمان. انا اللي بعث له اول سيارة، واش قال لي؟ كلام واحد قالها لي، قال لي هو شرا تويوتا ايكو تاعي، قال لي رايح نسترزق بها، ساعدني، راني جيت انا étudiant، انت ancien، عاوني ونسترزق ونعاون دارنا. هذه الكلمة شفا عليها، ça veut dire جا هنا باش كيسترزق، ماشي جاي باش كيحوس ولا حاجة كيما الاخرين. هو قال لي نسترزق. ليصلكم كل جديد اشتركوا في قناة الخبر على اليوتيوب ولا تنسوا تفعيل الجرس.